توابل الاحلام ارخي على وجع الزمان شعوري قابا بلاج في اختناق النور قاوم مكابده الرجوع لقلعه قطعت مخارجها بهدم جسوري خنقت طريقا للعبور فملتقت إلا معاول من سعى بالجور وكأن من سلك الدروب معاند ولج الصلاة بلا حضور طهور ساوم أهازيج الرحيل لكي ترى من شاء غانية ببيع الحور من لم يجد إلا مقايضة الذي كم كان رحبا بارتياد جحوري ومضى على درب الحرير يجوبه مذباع حمل قوافل بعطور وتوابل الاحلام تسحب خلفها ما لا نراه على المدى المنظور خلط الروائح فاستبدت تساؤل هل غاب وزن الجوهر المنثور وكان ما فينا يناقض بعضنا وكأن ما فينا يناقض بعضنا ويعادل المنطوق بالمحفور هل أدرك الوعي العميق بأنه يمضي ليكتب بين تيه سطور وبأن من خبر الطريق بحنكة لا يستوي مع من مضى بغرور وعلى ارتياح في حدائق رغبة بنيت صوامع من اساس قصور نادت على الاشجان حتى ينتشي شغف يقايض لحظة بشهور فاذا الزمان بوحي روح ينتشي واذا المكان مراتع المسرور دأب التهاون لا تدارك بعده عند احتلال الدار رغم السور وانين ادراك الدموع بلا بكا يحتاج درء غيابها بحضور صنفان من اهل الحقيقه ادركا سر اكتمال في صفاء شعوري العالمون بان درب عبورهم حتما سيكمل في مسار قصوري والعارفون بان لحن حياتهم مثل العبور على طريق مروري. شكرا. كي لا اكرس حكمه المتعامي فسرت معنى النوم للاحلام اخبرتها عن عهده المدفون في قبر تباتل في ضريح حطام ابديت ما لا كان يعلمه سوى من باع خوف الخوف للآلامِ. من بات يحفظ عذر موت مرادهِ ليحيل جمر الفقد للإضرامِ ويقول للسيف الذي طعن الردى حتى نعى غمد الشعور الدامِ: أتُراكَ تعلمُ.. ما يراه مسافر اخفى ملامح دربه المترامي القى التساؤل في ضمير معاند ومضى يحاور حنكة الاوهام فأنا بلي حتى غدوت دليله وغرست فيه نوازع الاقدام ليسير نحو حقائق تمضي بها عين تتابع ثابت الاقدام فكتبت والقلم الذي باناملي يهدي شعاع الشعر للالهام ستون ام سبعون عمر حياتنا ستون أم سبعون عمر حياتنا فإذا بلغت فلا تقم لصدامي، لم يبقَ في الأيامِ ما يبقى لكي نهديهِ ما يبقى من الأيام، ستون أم سبعون عمر حياتنا فإذا بلغت فلا تقم لصدامي، لم يبقَ في الأيامِ ما يبقى لكي نهديهِ ما يبقى من الأيامِ، لا حجة بقيت ولن تبقى لمن أهداه هذا العمر طول مقامي حتى يلاحظ أن شمس غروبه في كل يوم تحتفي بسلام من نال هذا العمر فليجعل من الأيام أعيادا من الإكرام للذات للأحباب للشغف الذي يشتاق ماء غمائم الإنعام يسقي بها ما انضجته تجارب ثمراتها تذكي جذى الأفهام فإذا عبرت سنينك السبعين فلتذكر مليا قيمة الإحجام عن كل هم يعتريك فإن في هجران صوت الهم باب سلام فادخل بباب سلام ذاتك هاجرا ما بات يفسد متعة الايام واجعل من اللحظات لحن مشاعر يشد بها الاحساس بالانغام فالعمر ليس سوى اللحيضات التي تمضي كساحب قوسه بسهام. <applause> ربما كنت بعين العالم المكتظ فردا عابرا انما في عين شخص ما بهذا الكون انت العالم شكرا عندما تشعر ان القهوه السمراء لا تشفي غليله غادر الشعر قليلا عندما تفطن للفنجان والماء الذي في خمر تأويل الحقيقة خالط الحلم فبيت الحلم كم شاف خليلا عندما تمضي وهذا البن لا يغنيك فاستدرك فعطر المرة السمراء كم أنجى عليلا غادر الصوت لعل الصوت لا يأوي سوى من كان كالباكي على الأطلال لا يهدي خليلا عندما تسمع أن الحالة قد نادى على وحي تجلى لا تجب لحن خيال ان ليل الحلم من بعد ارتشاف اللهفه السمراء قد اضحى قتيلا شكرا. <تصفيق> <تصفيق> ثمة من لا يتقن الا ان يعدو من خلف السبق من لا يفهم الا هما يستشري من وقع القلق، من يجري وبغير حذاءٍ رغم الشوك على المفترق. من يترك خيراتٍ شتى ليُرمّم من حول الطبق. ثم من من يركض في وقع جهولٍ لا يتقن ترتيب النسق. فيتوه ولا يسلك درباً يشقى بعديد من طرقِ من يحرث يوماً بستاناً من دون استيفاء العرقِ ثمّة من كي يسلب نوماً من جفنٍ من أجل استعطافِ من أجل استعطافِ الأرقِ من ينشق لحظة أنفاسٍ من غير استشعار العبق كي يسقي الغفلة في ماء فجرا لا يفطن للغسق ثم تمن فينام الصبح بساحته لتلود الشمس إلى الشفق ثم تمن لا يكتب إلا بالغفلة في ظهر الورق كالاعمى يقرا تفسيرا ليسوق القارب للغرق ثم من من لا يعرف الا بصرا محجوبا محدود الافق فتكون نهايه رحلته غصا في شبر من قلقي ثمة من لا يتقن الا ان يشرب من ماء الرهق ليزيد الماء به عطشا يبقيه على حد الرمق شكرا <applause> كم تبقى من 15 دقيقة كم تبقى <تصفيق> <تصفيق> لهواك شاذا ولعشقك ورد وبعطر هواك تنفس وعد وعلى دنياك احلق طيرا بحنين خيال المتعه يشدو هل عاد جوا ولن يتخلى ام طيف رضاك توشح ظلا وبلون الغيم انار لنبدو بنعومه قطن كم تتجلى اتراك هوى يشتاق لبعضي ام ان رضاك توسد نبضي وكأن مدل إحساس نداء يحتال لكي بالفتنة يقضي يا ليل ترى هل نال خلودا من كان لطيف فالطبع ودودا ليعود إلى البستان بعطر ينثال وكم ينثال ورودا للقاك دفن ولبعدك برد وإليك خطى لحظاتي تعدو لتزور هواء قلب يتمنى رؤياك وكم للرؤية عهد وآخر ما اختم به أخطو على الماء لا شك يساورني أني سأعبر وجه الماء تواقا أني سألمس سطحا حار يغرقني واليوم في رقة من لطفه راق أني سألقي ببحر الشك في رئة من التنفس لا تشتاق إحراقا بل سوف أعبر ذعرا لن يبللني حتى ابدد خوفا بات الطاقة حتى احرر روحا لا تتوق سوى لما يليق بفجر باح اشراقا اني عبرت وما بللت غير مدى قد بات بعد حضور اللون ذواقا اني سامضي بلا خوف يساكنني حتى اصافح ما قد عاد مشتاقا. لغيبك امر سرى عبر دربي، لغيبك امر سعى عبر دربي، وما كنت ادرك ابعاد غيبي، ولو كان للارض رمل سوانا لما وافق الثلج اطراف شيبي، حنانيك انا برحله عمر يحاور ليل بها فجر ريبي، فان ادرك النور فيها طريقا أجاب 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 بحرف طلال الجنيبي: <applause> للقدس في أضلعي بيت أقدسه، للقدس في أضلعي بيت أقدسه، وفي دمي سكنت أهداب عماني وشطر قلبي لدى بغداد مرتهن وعند جلقة تلقى شطره الثاني وأقول حدق بوجهي جيدا وتفرسي حدق بوجهي جيدا وتفرسي هذه ملامح يا مقدسي إن قالت الدنيا له اخضع واستكن أبدى النفورة وقال يا دنيا وقال يا دنيا اخرسي شكرا أقول في طوفان الأقصى مهما استبد الغاصب الجبار ورمت علينا باللهيب النار وقسى الطغاة واجرموا في حقنا وبشعبنا قد الحقت اضرار وبغى علينا الظالمون بحقدهم وجنت علينا العصبة الاشرار وتواطى الانذال في عدوانهم وشرى وباع حقوقنا السمسار نبقى نبقى كما يهوى الإباء أعزة ونظل كالأطواد لا تنهار أفكارنا ليست تموت بموتنا وتظل تحيا بعدنا الأفكار حق علينا الثأر ليس نضيعه ولد الأشاوس لا يضيع ثاروا ان يقتلوا منا الصغار فقتلهم في كل شرع ذله وصغار او يذبحوا منا النساء فطالما ذبح النساء الخاسئ غدار او يهدموا فوق الرؤوس ديارنا فلنا من الصبر الجميل ديار او يهدموا فوق الرؤوس ديارنا فلنا من الصبر الجميل ديار او يقطعوا حبل الحياه فحبلنا بالله لا واهن ولا منهار تمتد في قلب التراب جذورنا ولها الصمود على التراب ثمار سنظل كالرعد المدوي سنظل كالرعد المدوي في المدى وبنا يثير جنونه الاصرار والليل مهما طال اخر امره فجر وكم تبع الظلام نهار ولنا مع الفجر القريب حكاية سيصوغ عطر فصولها الأحرار أيعد قتل الأبرياء بطولة بل وصمة فوق الجبهة وعار تلك الجرائم ما أتى أحد بها لم تروى عن أشباهها أخبار لو واجهونا في ميادين الوغى علموا من الفرار والكرار لو واجهونا في ميادين الوغى علموا من الفرار والكرار اولم يروا كيف انقضتنا فوقهم خدرا وليس تقاوم الاقدار جئنا لهم مثل العواصف بغتة ومع العواصف لا يفيد حذار وكاننا الضرغام ثار مزمجرا يا من رأى الضرغام حينا يثار أو أننا البركان يزحف غيظه حمما تسيل كأنها أنهار أو أننا الطوفان فاض مدمرا حيث انتهى فكوارث ودمار لو تسأل الأحجار عن عزماتنا ستجيب عن عزماتنا الاحجار لما تركنا جمعهم متشتتا لم تجده جدر ولا اسوار وجنودهم كارانب مذعوره كل له نحو النجاه فرار فاذا الصغار من الجنود فإذا الصغار من الجنود مناظر وإذا الكبار من الجنود صغار يا كذبة ظهرت أمام عيوننا كم روجتها بيننا تجار ظهرت حقيقتهم بأوضح صورة وتكشفت من أمرهم أسرار ولنا بمجرى الحادثات تحكم وبكفنا الايراد والاصدار نمضي عليهم ما نشاء بحكمنا ويسير حسب مرادنا التيار. يا ساعه عشنا بها بكرامه للعرب فيها عزه وفخار ولسوف نفعلها مرارا بعدها ويطيب للمستعذب التكرار. يا ساعة عشنا بها بكرامة للعرب فيها عزة وفخار ولسوف نفعلها مرارا بعدها ويطيب للمستعذب التكرار هم لن يعيشوا بعدها في مأمن كلا وليس لهم يقر قرار قل للذين استكثروا خسراننا قل للذين استكثروا خسراننا كم قل للحرية استكثارُ. قل للذين استكثروا خسراننا. كم قل للحرية استكثارُ. قتلاهم في النار هم حطب لها والخلد عقبى للشهيد ودارُ. ليس الخسار دماً ومالاً. ليس الخسار دماً ومالاً إنما فقد الكرامه ضيعه وخساره سنخرج من هذا الجو الى افق اخر واقول اعلان اعلان ساعلن توبتي واتوب عني وابدلني بما هو ليس مني فقد جربتني وعرفت لكن حديثا ان ذلك لم يكني وكنت اظن لكن بعد الف من الاحداث خاب جميع ظني وحين نظرت أمس الى عيوني وجدت بها غريبا في عن لمن تكون اذا لك لم تكن فلمن تكون حروفي والقصائد واللحون وانت الكون عندي وهو عندي بغيرك لن يكون ولا يكون وهل للعيش دونك اي معنى اذا نظرت ولم تركل عيون اكاد اذا ذكرتك ذات وجد يخالطني من الوجد الجنون. بالمفيد المختصر. قدر هواك وانه احلى قدر وبه قضى قلبي من الحب ما دمت لي ماذا اروم واشتهي والشمس في اليمنى وفي اليسرى تلك المن... نلت المنى وجميع ما املته وبمقلتيك غنيت عن كل ال... انت الحياه وكل ما اعنى به فيها وعمري بالمفيد المختصر <applause> ولما أن تلاقينا أصيلا ولما أن تلاقينا أصيلا وخطو الشمس يجنح للمغيب بروض فاغم من كل زهر يفوح بكل أنواع الطيوب فقلت لها أحبك حب قيس لليلى لي كيف حبك لي أجيبي فقالت ليس لي قلب ليهوى فانت سرقت قلبي يا حبيبي. <applause> إلى حسناء مغروره: أيا حسناء مهلا إن شعري كحسنك في الكمال وفي البهاء كلانا عنده ما يزدهيه ويرفع رأسه نحو السماء فإني في الرجالِ يشار نحوي وانك انت سيدة دعي عنك الغرورا وهاك رقمي سانتظر اتصالك في المساء. <applause> نقرا كمان والكفيف. طيب القصيده تحمل عنوان من انت وهذه القصيدة قلتها مصورا شخصا يطوف مع فتاة في معرض فني ويتحدثان على لسان يقول وطفت بها فمن واد لواد أرافقها ومن ركن لركني وقد أخبرتها عن كل, كل أمر وقد حدثتها في كل شأني وقالت لي وقد انست لقولي بنبره مستريب مطمئني ارسام فان الرسم فن عليه ليس يعلو اي فن انحات تحيل الصخر نبضا فتسحر بالروائع كل عيني ترى ام انت مبتدع لحونا لما تهواه من فرح وحزني ترى ام فيلسوف كل شيء لديه رجم أوهام وظني فقلت لها أصبتي ولم تصيبي بما قد قلت في الأوصاف عني وقالت بعد أن ملت سؤالاً ترى من أنت يا هذا أجبني فقلت لها أولئك بعض نفسي فقالت شاعر فأجبت إلي <applause> تمام كمان واحده طيب برود برود رباعيه برود لا تسرقي مني توهج لهفتي لا تطفئي لهب التشوق في دمي هذا البرود المستفز يميتني ثلج المشاعر كم يثير تألمي في وجنتيك أرى ظلال كآبة ورماد أغنية وضجة مأتمي وبمقلتيك وبمقلتيك سمعت صمت صواعق ولمحت بينهما انطفاءة أنجمي شكرا للجنة شكرا يعني هاي لزوجتي بدي اختم فيها اسمحوا لي طلبت مني اني اقراها وانا نسيت فبتعاقب اذا ما قراتها خمرة الاحداق خمرة الاحداق ثمن انا من خمرة الاحداق فاطل وقوفك واسقني يا ساقي زدني ولا تبخل علي بنشوة من بعد اخرى غير ذاتي فواقي إن ينتبه غيري وينشط أبقني في سكرتي منها وفي استغراقي الشوق يخبو باللقاء لهيبه وأرى اللقاء يزيد لي أشواقي وعرفت أنواع الهناءة لم أجد مثل اللقاء يجيء بعد فراقي وعرفت أصناف العذاب فلم أجد ألما يفوق تلهف المشتاق لو أن كفك لامست كبدي درت في لمسها ما حالة العشاق، لكن اخاف عليك من حر اللظى، وعليك اخشى من اذى الاحراق. كل الشكر والتقدير والمحبه اليك. شكرا. شكرا. من شرفة الغيب والناموس مفتوح، أطل في بردة من دهشة نوح. من شرفة الغيب والناموس مفتوح اطل في برده من دهشه نوح اطل كانت صواري فلكه نفسا يعلو ويهوي كما تهوى الاراجيح من اي تنور نور فاض منهمرا هذا الضياء فجفن الليل مقروح الم تكن اقسمت بالدجن حلكته الا صباح ودم الشمس مسفوح أفق انتظار يمين الليل كاهنة عمياء والسجع أسمار صحاصيح فأحرقوا أيها الأحبار حلمكم لا حلم والصبح روحوا بالقذا روحوا هذه بلاد إذا اشتدت بها سنة سوداء حلكتها للروح تبريح صلت صلاه ووجه النور قبلتها قربانها غزه والقدس تسبيح وعند اسوار عكا شق لؤلؤها واشرقت منه في يافا التراويح ففاض في الحين فيض الارض واتسعت عين السماء وهل كالنور تصحيح ففاض فيض الارض واتسعت عين السماء وهل كالنور تصحيح وحينما اعتنق الفيضان وأتلقى وضخ موجهما كالثوره الريح وجاء سيلهما سلطان معركه مظفرا صدره بالفتح مشروح صرنا بسفر قصيد النور ملحمه الشمس قافيه والبدر توشيح صرنا بسفر قصيد النور ملحمة تتلى بعين الردى والموت مرجوح إن كان خلده ميروس مشربه عين الخيال مجاز الشعر مسموح فإنما خلدنا نبع البطولة من عين الحقيقة راح راحها الروح إنا لنوقد من مهل اللظى مهجاً إن لنوقد من لنوقد من مهل اللظى مهجاً فتيلها في دم الثوار مطروح ونلبس النار درعاً واللهيب رداً وجمرها لأمة والزند مقدوح ونمتطي غيظها حتى تئج بنا للأج منطفئ للغيظ مكبوح ونشهر البرق سيفا حد مشرقه في مغرب الكون ترويه الأصاحيح ونركب الوعر في وجه الدجى سفنا عنادل الشهدا فيها المصابيح لنغسل الأرض من أدران حلكتها لنغسل الأرض من أدران حلكتها بالصبح إن غسيل الصبح ممدوح فكيف لا يرتضين الخلد خاتمة وأجود الختم في الحب التواشيح يا أهل أكناف بيت القدس عفوكم شعري بحضرتكم كالعجز مبحوح يا أهل أكناف بيت القدس عفوكم شعري بحضرتكم كالعجز مبحوح قد حير المنتهى في الخلد سركم قد حير المنتهى في الخلد سركم بوحوا بسركم للمنتهى بوحوا جودي نوح على تلك الربا فإلى أي الربا موجكم تعلو به الريح. شكرا. لحن الخلود. لست كالدخان صوتا يتبدد. يا هزاري عزفك الليلة مفرد. لست كالدخان صوتا يتبدد. يا هزاري عزفك الليله مفرد غننيه فلحاظ الموت تحتد الينا وكلينا تترصد غننيه من معين الوحي صرفا قبل ان ينفث شيطان الهوى واللغو فيه نتساقى غبطه العشاق في قدح ممرد يا صديق العمر هيه ثم هيه انني اشتم ريح الخلد فيه وسهام الموت ليست تتردد كالتماع الومض جزنا من إلى كالتماع الومض جزنا من إلى حيث ربيع الروح صرمد وبسمعي جنه الترنيم وردا فوق ورد ورحيق اللحن ما زال بفيه وتعانقنا وطرنا وغبنا في وجود فوق ما كنا وعشنا نشتهيه. شكرا. يذكر تحسين اوز في كتابه جوامع اسطنبول قصة اسم مسجد طريفة. اسم المسجد هو صنكي يدم صنكي يدم جمع، مسجد صنكي يدم، أي مسجد كأني أكلت. ولهذا المسجد قصة تاريخية تدل على أن البسطاء والعوام يمكن أن يصنعوا التاريخ. يحكى ان رجلا بسيطا من اهل اسطنبول في القرن التاسع عشر اسمه خير الدين كشجي افندي كان كلما اشتهت نفسه طعاما حلوا او حلوى او لحما عللها بانه كانه اكل فيدخر المال الذي كان به سيشتري الطعام في حصاله الى ان اجتمع ويقول لنفسه: كاني اكلت الى ان اجتمع لديه ما استطاع به ان يشتري بقعه وان يبني مسجدا صغيرا في حجمه ومساحته ولكنه كبير في رمزيته ودلالته وموجود في حي الفاتح أمس حينما يأتي السواح إلى هنا غالبا يصلون في مسجد الفاتح أو في المسجد الأزرق أنا ذهبت أتقصى أثر هذا المسجد الصغير إلى أن سعدت بصلاة العشاء الآخرة فيه هذه قصيدة تحت عنوان صنكي يدم، طبعا كنت قد كتبتها من قبل منذ منذ سنين. صنكي يدم إلى صناع التاريخ من البسطاء. صنكي يدم بالعزم فل وجذوة الإيمان سيف الفناء ومقصل النسيان. بالعزم فل وجذوة الإيمان سيف الفناء ومقصد النسيان حتى غدا في الخالدين مناره يرنو الى عليائها الثقلان. درويش هذا الحي يغرس كل يوم صف ورد في الطريق الى العمل لا يشتكي من كثره الاحجار او من حده الاشواك كلا لا يمل ولا يكل. في راحتيه وجيبه الخلفي والقب الندي شتائل الفل الجميل وياسمين أرجوان نار دين وانتشاء من بهار عم قريب عم قريب يستفيق هنا الزمان على جنان الورد تملا صدره الليلي عطرا والنهار حتى ولو انفقت زهره عمري البرقي في غرس الزهور ماذا علي فهل جزاء الزهر الا الزهر يا رب الحدائق ما انا الا معاذ نفس تطير أشعة خلف البروق اللامعات وتشتهي ما يشتهى نفس تطير أشعة خلف البروق اللامعات وتشتهي ما يشتهى لكن خير الدين يلجمها ببسمة واثق من الرضا ها قرقري أولى فما أنا بالمبالي بالذي طول الطريق تسرسرين جوعان يرفع رأسه للمنتهى أفكلما اشتهت النفيسة شهوة جرت فؤادي خلفها كلا كأني قد أكلت وقد شبعت فما لها عندي على مر الليالي غير ورد الصابر صنكي يدم صنكي يدم صنكي يدم صنكي يدم دوما يبيت على الطوى أيظله والله لا أدري ولكن الذي أدريه أن جذلان يمضغ صبره حين الجميع يثاقلون إلي الموائد متخمين وحموضة اللحم المخمر والكوابيس الثقيلة والجشاء ألما أحال النوم أطباق العشاء لكن خير الدين ينقذه سغاء الجوع يمنعه الهجوع وقد تلاقت بالحوايا في تهجده الضلوع من ذا يروض وحشه المجبول من ثلج ونار إن مدت النفس اللجوج برودة القرم المشوك بالسعار خفا يقوم الى الوضوء وشهدة الفجر المصفى في فم الصبح الوليد الله اكبر للصلاة وجوله اخرى انتهت والحمد لله المهيمن بانتصار. صنكي يدم صنكي يدم قرن مضى قرنان ثم تلت قرون ما زال ورد الامس يزهر خمس مرات ولم يزل الربيع سلطانه يلغي الفصول فلا ذبول واذان هذا المسجد العلوي يفشي كل يوم سره للعابدين المختلين العابرين الفاتح المسرور بين شوارع الهم المديني المصنع والجنون السالكين مدارج الدرب اليقين والمعتلين على رماح الفاتحين فتفيض في أشواق أهل الله حين يلامس السر الجميل شغافها نافورة الدمع الهتون ولا على الذين إذا جاءوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع لكن خير الدين لم يتول من حزن ولكن راح يستبق النجوم على براق ليس يركبه الى تلك الذرى الا الذين تطاولت احلامهم فوق الخيال المطلق الابدي مما ليس يدركه الخيال لله درك ملهم الفقراء كيف يسابقون الى المحال جاعوا وذابت في الطريق او جاعهم ولض الحريق جاعوا يقطع جوعهم بهم المسافات الع... المسافات العنيده فالرجال همم تقدم تقد من الصخور معارجا نحو المقامات العلا لله درك يا دليل جاعوا ولو شاءوا لما جاعوا فما على المحسنين من سبيل صنكي يدم صنكي يدم عادت عناقيد المجرات التي قد طالما, ضاءت ب... قد طالما ضاءت بها الاكوان حتى قيل قد هرم الزمان وما تداعت مثلما كانت لدى بدء الخليقه محض سحب من سخ... من دخان مطفاه فكان لم فكان ضوءا لم يكن من بعد ان خمد الرماد ببرد حجر المدفاه عادت عناقيد المجرات التي قد طالما ضاءت بها ال... اكوان حتى قيل قد هرم الزمان وما تداعت مثلما كانت لدى بدء الخليقه محض سحب من دخان مطفاه فكأن ضوءا لم يكن من بعد ان خمد الرماد ببرد حجر المدفاه لا شيء يشرق لنا الا من من النور الذي في البدء كان ولم يكن شيء معه قبس المراكز والهوامش ها هنا في المطلق الابدي بالنور الذي يبقى تقاس كل بقدر والمقادير اقتباس وهج هنالك ليس يشبه ما توهج في مدارات النبيين الوضيئه وهج هنالك ليس يشبه ما توهج في مدارات النبيين الوضيئة يشرئب الشوق في ذر الهلام المستنير إليه ممتطيا فراش النور يقترب الفراش كما إلى المشكات ينصت ما يقول الكوكب الدري عبر أشعة يترقرق المعنى الشفيف خلالها شلال نور سلسلا من سلسل لا حس ثمة غير همس في الفضاء مراة صدق كن لتفهم هذه اللغة المصوغة من حروف ليس تقرأ ليس تسمع بل ترى مطبوعة في صفحة القلب الصقيلة ما خاب من تخذ الفؤاد سراجه فغدا دليله فإذا على المراة نبض النور يشرق ثم يزداد يزداد استنارة كلمتان كلمتان وكل إشراق بوهج مستجد كالتسابيح التي من حول عرش الله تنثر عطرها القدسية في اثر إخضرار الباقيات الطيبات الزاكيات وكل عطر من شذاه من شذاه اللانهائي مستمد كلمتان من جذوه الوهج الفريده تسطعان وفي مجاذيب المرايا تشرقان صنكي يدم صنكي يدم